كيفنا اليوم رجعت معكم فيديو جديد لليوم قناة الانفورماتيكس اونلاين. اليوم بهذا الفيديو راح احكي عن لي فيشيي et دوسيي انفورماتيك. حشوف كيس كان فيشي انفورماتيك، كيس كان دوسيي انفورماتيك، وكمان حشوف لاربوريسونس دي دوسيي انفورماتيك. alors on commence. حنبلش مبدئيا كيس كان فيشي انفورماتيك. شو يعني فيشي انفورماتيك؟ بنشوف كتير على اللابتوب، على الاورديناتور، هيك مثل ما شايفين قدامنا هيك اشكال، يعني هيك راكورسي مثل ما بنقول. شو معناتهم هيدول؟ اذا un fichier est un document conservé sur disque، هو دوكيمون محفظ على ديسك مثل ديسك دور، مثل يو اس بي، سي دي روم اتسترا. اذا هيدا هو الفيشيه، بيكون هو دوكيمون محفظ وين؟ على ديسك. اوكي، يعني سي دوكيمون peut-être peut contenir du texte مثل ما شايفين هون، des images، des sons et des vidéos. اوكي، يعني هيدا الدوكيمون في بقلبه تكست، ايماج، سون، فيديو. اذا الفيشي هو الدوكيمون كونسيرفي سير ديسك، وهيدا الدوكيمون في بقلبه تكست، ايماج اي فيديو، دي بروجرام كمان في بقلبه. اذا ريبريزونتون شاكان ان تيب دي فيشي ديفيرونت، يعني كل حدا من هيدول الدوكيمون بيمثل لي تيب دي فيشي ديفيرونت، مثل التكست، ايماج، هيدا التيب اوديو، التيب فيديو. لي تيب دي فيشي est donné par son extension. نحن أخذنا قبل درس الاكستنسيون انفورماتيك، إن الاكستنسيون انفورماتيك هي بتحدد لي تيب أو الناتور للفيشي. L'extension est la suite des trois lettres situées après les points. مثلا عندي text, docs, son. Les extensions pour les fichiers text, word أخذناها كمان. إذا حدا ما شايف الفيديو بيقدر يرجع على الفيديو ويشوف الفيديو تبع الاكستنسيون انفورماتيك. عندي الاكس ال اس هي الفيشيه للاكسل، هيدي الجي بي جي او بي ان جي بيمثلوا لي الفيشيه ايماج. انتبهوا عندنا فيشيه اوكي، يعني الفيشيه هو عنده كذا تيب، والاكستنسيون هن بيحددوا لي التيب للفيشيه. ام بي 4 او الام بي 3 او الام 4 اي مثلا هن الفيش اوديو، وعندي الام بي 4 او الموفسون لي اكستنسيون بور لي فيش فيديو. اذا هدول هن التيب دي فيشيه. اذا أخذنا شو يعني الفيشيه وشو تيب دي فيشيه. هلأ حنتقل على شو هو الدوسيه. شو يعني دوسيه؟ ليش شايفين قدامنا في صورة لابتوب، في كتب، في دفاتر، كل هيدول شو بدنا نعمل فيهم؟ ليش؟ on pourrait ranger، بنقدر نرتب tous les fichiers sur le bureau de son ordinateur, mais ce serait très vite le bazar et on n'en pourrait trouver plus rien facilement. On a donc besoin de classer les choses de telle sorte qu'on puisse retrouver facilement. يعني هو بيقدر يرتب كل هيدول مثل ما شايفين هون بالصور. اوكي، بنقدر نرتب كل هيدول بشكل عشوائي، بس بشكل نحن ما نرجع بدنا نلاقيهم حنلاقي صعوبة انه نرجع نلاقي هيدا الفيشي او هيدول الدوسيه. نحن بنقدر نرتبهم تحت مسمى دوسيه، بنسميه لهيدا الدوسيه. نحن بنرجع بكل بساطة وبكل سهولة بنرجع بنلاقيهم. كيف يعني؟ un dossier c'est tout simplement un endroit de rangement. إذا الدوسيه هو endroit de rangement de nos fichiers informatiques. مثل ما شايفين عندي مثلا هدول الفيشيه اللي شفناهم بأول الدرس، أنا مشان ما خليهم كيف ما كان على الأورديناتور، كيف ما كان ما بدي أرجع ألاقي صعوبة إني أدور على فيشيه معين. لو كانوا مثلا معي 1000 فيشيه، أوكي بدي ألاقي فيشيه واحد حلاقي كتير صعوبة. فأنا شو بعمل؟ بصنف أو je range ces fichiers sous un dossier. اوكي، اذا on pourra ainsi créer un dossier. نفتح دوسيي بنك مثل هو البنك، et encore un dossier assurance pour ranger les fichiers correspondant à ces catégories. يعني مثلا دوسيي بنحط في قلبه الفيشيه. طيب شو استفدت انا؟ مثلا انتم عندي على الاورديناتور معاملات بنك، اوكي دول معاملات البنك فيني حفظهم انا دوسيه لحاله. بعمل كريي ان دوسيه بسميه مثلا بنك. اوكي، عندي دروس مثلا، انتم بما انه مثلا نحن عم نحكي معكم كازيتيديون، مثلا الدروس الانفورماتيك فينا نحطها بفيشيه انفورماتيك، دروس الماتيماتيك حطها بفيشيه ماتيماتيك. اي صور لها علاقه، هي الصوره حتكون فيشيه، اي صور لها علاقه بالانفورماتيك بحطها بالانفورماتيك بدوسيه الانفورماتيك. اوكي، اكيد وصلت الفكره كتير سهله. اذا نحن اللي فيشيه انفورماتيك
sont stockés dans un dossier. نحن حنخزنهم بقلب دوسيي وبنقدر نحن نعطي نيم للدوسيي. هون مثل كأننا نوت صغيرة on parle aussi des répertoires des sous-répertoires. dossier et répertoire sont les synonymes. يعني فينا بدل السين الدوسيي هو بيعطي نفس النيم نفس النوع للريبرتوار. إذن فهمنا شو يعني فيشيه وشو فهمنا شو يعني دوسيي. نحن بنقدر نرتب كل الفيشيه اللي معي اياها بقلب دوسيي. اوكي طيب هلا حشوف شغله هي كاسكين arborescence de dossiers. شو يعني arborescence de dossiers? Pour comprendre l'organisation du disque dur, on peut imaginer une armoire contenant des tiroirs, contenant des chemises ou pochettes qui à leur tour contiennent des sous-chemises qui à leur tour peuvent contenir des sous-chemises etc. يعني خلينا نفهم كيف بدنا نرتب هذا الديسك دير. الأورغانيزاسيون تنظيمه أو تشكيلة هالديسك دير، تنظيمة هذا الديسك دير كيف. تخيلوا مثل كأنها هي خزانة، قلب الخزانة في دروج عندي، بقلب الدروج أو بقلب الدروج حتى أنا قمصان شيميز أو بوشيت. أوكي كي على تور كونتين دي سو شيميز، في كمان بقلب القمصان كمان في سو شيميز بقلبها. أوكي à leur tour peuvent contenir les sous-chemises, etc. Il faut imaginer que chacune de ces sous-chemises peut également contenir des feuilles. بقلب هيدول السو-شيميز أو القمصان الصغيرة في بقلب جيابهم أوكي في فاي في ورق. يعني تخيلوا الديسك دير شو هو، مثل كأنه خزانة أرموار. بقلب الأرموار في دروج أو في رفوف. أوكي بقلب هيدول عندي شيميزات، بقلب الشيميزات كمان في سو-شيميز مثل كأنه تي شيرت صغير. أوكي غير الشيميز. وهالتيشيرت فيها بوشيت أو فيها جيبة حنحط فيها الفاي. طيب شو المفهوم من هيدول؟ ليكو هم مثلا عندي organisation du disque dur en dossier et des fichiers. عندي فيديو مثل كأنه هيدا درج بقلب هون دوسيي اسمه فيديو، هون الدوسيي اسمه مثلا تيلي تشارجمون، هون الدوسيي البيرو مكتبي، هون الدوسيي للإيماج، هون الدوسيي للدوكيمون، هون الدوسيي في بقلبه فيشيه. يعني هيدا الدوسيي دوكيمون في بقلبه فيشيه إلهم علاقة بالدوكيمون. هيدا الدوسيي الميوزيك في قلبه فيشيه ميوزيك. اوكي هيدا هو الترتيب او الاورغانيزاسيون دان ديسك دير. مثلا en informatique on retrouve la même organisation en arborescence. انا حكيت عن هناك تنظيم الخزانه كيف بتكون منظم. بالانفورماتيك حنشوف نفس الاورغانيزاسيون en arborescence. طيب هلا حنشوف كيف الفرق حيصير. مثلا لي ديسك دير دو l'ordinateur هو الارموار، هو الخزانه. les dossiers ce sont des تريوار اللي شيميز، يعني هن الدروج او الرفوف والشيميز. طيب لي سو دوسيي سي سون لي سو شيميز، يعني في عندكم دوسيي والسو دوسيي بيكون مثل تيتر سو تيتر، يعني دوسيي مصغر. اوكي لي فيشيي انفورماتيك مثل الدوكيمون تكست ايماج سي سون لي في ستوكي دون لا شيميز اي لو شيميز. يعني الوراق الصغيره، الوراق هن بيمثلوا لي هون الفيشيه، الوراق اللي بقلب الجياب بيمثلوا لي الفيشيه مرتبين بشكل كتير مرتب. طيب ان شاء الله تكون وصلت الفكره. اي شيء منه مفهوم اكيد بنقدر نكتبه بكومنت بالفيديو، وانا مستعده ارد على اي سؤال، اي شيء منه واضح بهيدا الشرح. طيب بار اكزومبل دون لي دوسيي دوكيمون، مثل الدوكيمون هيدا الدوسيي اللي شايفينه هون الدوكيمون. اوكي هيدا دوسيي مثل ما قلت شوفي بقلبه ان تيروار ديال هو درج بقلب الخزانه هيدي اللي شايفينها. انا كريي دي سو دوسيي شيميز، مثل عندي بنك دوكيمون للبنك، دوكيمون الاسيرونس مثلا اي دي اف ان غاز امبو تاكس فاكتور ديفيرس ميديكال، كل هدول دوسيي حاطينهم بقلب الدوكيمون. كلها معاملات مثلا خاصه بالبنك، معاملات خاصه بالتامين، هدول مرتبين انه نحن هيدي المعاملات هي دوسيي ملف حاطينه بقلب هيدا هي في شيء حاطينه بقلب هيدا الدوسيي. اوكي afin pouvoir mieux classer les documents fichiers par catégorie، لحتى نحن بنقدر بكل بساطة بكل سهولة بنرجع بنلاقي أي fichier أنا بدي إياه. طيب voici une représentation simple de notre arborescence. مثل معي دوسيي بي سي، هكبر شوي معكم، عندي لي دوسيي بيرو دوكيمون. أوكي هلا دوسيي بي سي هون عندي الإيماج ميوزيك، مثلا إيماج فيها ترافاي فاميل، الميوزيك في عندي نوع الميوزيك، الداونلود، الفيديو. عندي بقلب الدوكيمون شو حاطه انا مثلا فيشيه بنك، فيشيه اسيرونس، فيشيه هيدا الغاز، هدول كلهم بس عطيني هون اربريسونس لإلها. هيدا الكوم الاورديناتور، هيدا هي صورة الاورديناتور. اوكي حاطين بقلبه
دوسيي دوكيمون. بقلب الدوسيي دوكيمون عندي هيدول الفيشيه، وبقلب هدول الفيشيه في بنلاقي من انواع من هيدا الانواع. اوكي، اذا organisation de l'ordinateur et arborescence des dossiers et sous dossiers، يعني هدول سو دوسيي وهيدو دوسيي. اوكي، اذا انا هيدا هو درسي لليوم، كتير سهل كتير هين. حكيت حارجع اعمل ريفيزيون رابيد، حكيت عن لي دوسيي، عن لي فيشي انفورماتيك بلشنا فيها هي اصغر شيء، بعدين حكيت عن الدوسيي وحكيت عن الاربوريسونس دي دوسيي او الاورجانيزاسيون، كيف انا بنظم الدوسيي. ان شاء الله يكون واضح. في اي شيء مثل ما قلت برجع بعيده، اي شيء مستعده لاني جاوب على كل الاسئله. المهم تكون الفكره توصل صح. اذا عجبنا الفيديو بليز ما ننسى نعمل لايك وكومنت وسبسكرايب بالشانل. بشوفكم ان شاء الله رب العالمين بالفيديو بالاسبوع الجاي. ميرسي.